ما تعبد الله، تفرح بالتوحيد، تستبشر بالتوحيد، تغير للتوحيد. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون، ده في تفسير ابن كثير والبغوي، ده ود عم فرعون، ده من القبط ود عمه عديل، لكن كان خايف منه، خايف يفتكوا به. لما شاف انه زول التوحيد ذاته النبي الكريم موسى عليه السلام داري قتلوه، قال تاني انا حيله شنو؟ ونبي داري قتلوه، تاني انا ما اقول الحق بس. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم ايمانه اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله. يا ناس انتم ما عندكم عقول، الزول ده جريمته شنو في الحياه؟ جريمته بس انه قال ربي الله، دي جريمه. وقد جاءكم بالحق من ربكم، ده ما جاكم بحق تقتلوا كيف؟ الله نجاه، جاب كلامه ده لليله وليه بكره وليه بعد بكره وليه قيام الساعه وليه الى يشاء ربي شيئا. هذا كلامه مسجل في اعظم كتاب في القران، لانه سجل موقف. الدين ده الله دار منك مواقف، اكيد ساي كده دي بس تقول انا بصلي بصوم بزكي، ديل بيسبوا الله تخليهم ساي، ديك بيشركوا تخليهم ساي، شغالين بتخليهم ساي، انت زول سلبي في الحياه، ما عندك اي قيمه، انت ولا واحد ما في، لكن انت لابد تكون من المصلحين. وجعلني مباركا اينما كنت. قال مجاهد اي معلما للخير، محل ما تمشي تقول الخير.